اشتركوا في القناة لمجلس التعاون لدول الخليج العربية التي عقدت هذا اليوم برئاسة صاحب السمو الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح أمير دولة الكويت الشقيقة وذلك في قصر بيان وأعرب صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة وليل عهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله عن خالص الشكر والتقدير لصاحب السمو الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح أمير دولة الكويت وسمو الشيخ صباح خالد الحمد المبارك الصباح ولي عهد دولة الكويت وسمو الشيخ أحمد عبدالله الأحمد الصباح رئيس مجلس الوزراء بدولة الكويت وحكومة الكويت وشعبها الشقيق على كرم الضيافة وحسن الحفاوة التي تعكس عمق المشاعر الأخوية التي تجمع البلدين والشعبين الشقيقين كما أكد صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء موصلة تعزيز جميع أوجه التعاون والتنسيق المشترك بين دول المجلس نحو آفاق أوسع من التكامل في مختلف المجالات بما يخدم المصالح المتبادلة ويحقق التطلعات المنشودة نحو مزيد من التقدم والازدهار لافتا إلى أهمية البناء على ما تحقق لدول المجلس وأبنائه منذ انطلاق مسيرته بما يعزز من مكانة مجلس التعاون على الصعيدين الإقليمي والدولي ويبرز دوره في مسندة القضايا العربية والإسلامية العادلة وتعزيز مسارات التنمية وترسيخ دعائم الأمن والسلام في المنطقة وشرسمه إلى أهمية تكفيف الجهود في إطار ما يجمع دول الخليج العربية من روابط أخوية وعلاقات تاريخية وطيدة بما يسهم في تطوير العمل الخليجي المشترك على مختلف المستويات وفق رؤى أصحاب الجلالة والسمو قادة دول المجلس حفظهم الله ويصب في حصد المزيد من الإنجازات المباركة للمضي قدما نحو مستويات أكثر شمولية معربا عن تطلعه بأن تكون مخرجات قمة الكويت خطوة دافعة نحو التكامل الوثيق في مسيرة مجلس التعاون الخليجي وقد شارك صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء في الجلسة الختامية لاجتماع الدورة الخامسة والأربعين للمجلس الأعلى لمجلس التعاون لدول الخليج العربية حيث اتجرت توقيع على البيان الختامي للقمة هذا وقد حضر صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد رئيس مجلس الوزراء مأدبة الغداء التي أقامها صاحب السمو الشيخ مشعل أحمد الجابر الصباح أمير دولة الكويت الشقيقة تكريما لإخوانه أصحاب السمو قادة دول المجلس بمناسبة عقاد القمة الخليجية تكريما لإخوانه أصحاب السمو قادة دول المجلس تكريما لإخوانه أصحاب السمو قادة دول المجلس تكريما لإخوانه أصحاب السمو قادة دول المجلس